السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طاقة حب وطاقة سلام أبعثها لقلوبكم وأرواحكم عبر هذه الحلقة، فضلا وليس أمرا. إذا كانت هذه أول مرة تشاهد فيها قناتي فالمرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. موضوعنا لهذا اليوم هو عن القوانين الكونية السبعة التي تحكم الوجود. تعرف عليها. في الفلسفات القديمة وأيضا في العلوم الحديثة توجد مجموعة من المبادئ الكونية التي يعتقد أنها تحكم كل شيء في الوجود، من أصغر الذرات إلى أكبر المجرات. وهذه القوانين ليست مادية فحسب، بل تشمل الجوانب الروحية والنفسية للحياة. وفيما يلي سأعطيكم شرحا مفصلا لهذه القوانين السبعة الأساسية كما وردت في الحكمة القديمة، مثل الحكمة الهرموسية أو الكابالا، مع أمثلة عملية لتستوعبوا كل قانون على حدة. نبدأ بالقانون الأول، وهو قانون العقلانية، بمعنى أن الكل هو عقل، فكل شيء في الكون نشأ من العقل الكوني. وهذا القانون يؤكد أن الفكر هو القوة الخلاقة الأساسية، أو العالم المادي هو انعكاس للعالم الذهني، كما في القول كما تفكر تكون. والتطبيق العملي هو أن تتحكم بأفكارك لأنها ستجذب واقعك. مبدأ الغرس الذهني، التأمل والتصور الإيجابي، وهي أدوات لتوجيه العقل الباطن. القانون الثاني وهو قانون التناظر، كما فوق كذلك تحت. ما يحدث على المستوى الكوني الكبير يحدث على المستوى الصغير. المجرات تشبه الذرات، ودوران الكواكب يشبه دوران الإلكترونات. في الروحانيات حياتك الداخلية تنعكس خارجيا. إذا كنت مضطربا داخليا سترى الفوضى من حولك. والتطبيق العملي لهذا القانون وهو: أصلح نفسك وسيتغير عالمك. ابحث عن الأنماط المتكررة في حياتك لفهم دوراتك الشخصية. القانون الثالث قانون الاهتزاز. كل شيء يتحرك ويهتز، فكل شيء في الكون في حالة حركة دائمة، حتى الصخور التي تراها جامدة. كل شيء في الكون، مادة، فكرة أو عاطفة، لها تردد اهتزازي خاص بها. الطاقة تتبع الاهتزاز، فالمشاعر السلبية تخلق ترددا منخفضا، بينما الحب والسعادة والفرح يرفعان من التردد. والتطبيق العملي لهذا القانون هو: غير مشاعرك لتغيير واقعك. وأيضا ساعد نفسك بالموسيقى والألوان، فهذا يؤثر على اهتزازاتك، واستخدمها للشفاء. القانون الرابع وهو قانون القطبية. كل شيء له نقيض. كل شيء في الوجود له طرفان متضادان، لكنهما في الحقيقة وجهان لنفس الشيء. الحزن والفرح، النور والظلام، كلها جوانب لنفس الحقيقة. والتطبيق العملي لهذا القانون هو: حول السلبي إلى إيجابي بتغيير منظورك. فمثلا الفشل يساوي درس أو تجربة. وابحث دائما عن المنطقة الوسطى، التوازن بين الروح والمادة. القانون الخامس وهو قانون الإيقاع. كل شيء يسير في دورات. كل شيء يصعد يجب أن ينزل،
وكل شيء ينزل يجب أن يصعد. فالفصول والحضارات وحتى مشاعرك تمر بدورات. والتطبيق العملي لهذا القانون وهو أن لا تيأس في الأوقات الصعبة، وآمن أن التغيير قادم. واستغل فترات الصعود لتحقيق أهدافك، واستعد لفترات الهبوط. القانون السادس وهو قانون السبب والنتيجة، أو كما يسمى في الفلسفة الهندوسية الكارما. كل فعل له رد فعل مساو في القوة ومضاد في الاتجاه. لا يوجد شيء اسمه صدفة على الإطلاق، كل حدث له سبب مادي أو روحي. والتطبيق العملي لهذا القانون: تحمل مسؤولية أفعالك، فستحصد يوما ما تزرعه الآن. الإحسان يعود بالإحسان، والظلم يعود بالظلم. القانون السابع والأخير وهو قانون الجنس، الذكورة والأنوثة في كل شيء. فكل شيء في الكون يحمل طاقة ذكورية وهي للإرسال، وأنثوية وهي للاستقبال. وليس هنا المقصود بالجنس البيولوجي، بل الطاقة الخلاقة، مثل ما يطلق عليه بالين واليانغ. والتطبيق العملي لهذا القانون هو أن توازن بين العطاء والأخذ، لا تكن منفعلا فقط أو فاعلا فقط. فالإبداع يتطلب تلقيح الفكرة وهو ذكوري، ثم احتضان هذه الفكرة، والاحتضان هو أنثوي. والسؤال الآن: كيف تستخدم هذه القوانين في حياتك اليومية؟ أولاً، اختر أفكارك بعناية، وهذا قانون العقلانية. ثانياً، ابحث عن التوازن في كل شيء، وهو قانون القطبية. ثالثاً، تحل بالصبر، فكل أزمة مؤقتة، وهذا قانون الإيقاع. رابعاً، كن واعياً لأفعالك فستعود إليك، وهو قانون السبب والنتيجة. وهذه القوانين ليست مجرد نظريات، بل أدوات عملية لخلق حياة أكثر انسجاماً مع الكون. وكما قال هيرمس مثلث العظمة: إن معرفة هذه القوانين تمنحك قوة إلهية. وقال أيضاً بوذا: لو عرف الناس كيف تتشابك أفكارهم مع الكون لخافوا من أن يفكروا حتى. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. شرحت لكم هذه القوانين بكل بساطة حتى يستوعبها الجميع. أشكر لكم متابعتكم وحسن إصغائكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.